عسلامة. عسلامة. مرحبا بكم، يتفضلوا. منورين. أكثر عايشك. تفضل لاله فضيلة. عايشك، بارك الله فيك. هاي سي العارف، درداركم ما تحشموش. لاله فضيل، محليها الضحك على وجهك، نشوف دارك وشبوبيك. تبدلت عليك ولا؟ بدلت برشا الدار، ويرحم والديكم ويعطيكم الصحة. راضية عن النتيجة؟ فرحانة؟ الحمد لله، والله فرحانة. نتفكر أنا كي جيت نهار ال casting قلت لي من عام 80 ملي ولدت ولدي وأنا نحب نبدل الدار هذه. صحيح. شوف الدنيا كيفاش، احنا السنة توا 2021 هاكا ربي الحمد لله، ربي كريم ورحمته واسعة، والحمد لله ويكثر خيركم ويعطيكم الصحة. يعيشك. كان فما des remarques قلنا. لا لا، باهي الحمد لله، يعطيكم الصحة. مش marqué الواحد. والله تبارك الله. تو مش تحلى القعدة في الدار وكويس. قبل ما نكتشفوا بقية الدار، ال suite نتاعنا اللي باش نكتشفوه اليوم، فما مفاجأة أخرى. إن شاء الله خير. خاطر الدار هذه والشبوبية هذه الكل من نجمو كان نستحفظوا عليها ولا؟ أكيد. شقاولك سي العربي؟ زينا توا نضمنوا. إن شاء الله، إن شاء الله. أيوة، شفت متبع داري ديكو، نعملوا l'assurance. شكون l'assurance؟ جات assurance هي اللي ضمنت على الدار هذه الكل contre أي مشكلة لا قدر الله تنجم تصير. عمارة من 8 طوابق شامخة في قلب العاصمة، وين تتزين قمتها ب3 ألوان، ما تنجم كان ذكرنا اللي احنا في حضرة جات assurance. أنا وسط مجموعة تتجاوز 500 موظف وعون ساهرين على تقديم أحسن الخدمات، شعارها الوحيد هو ضمان نجاحكم وتأمين ممتلكاتكم. في جات assurance عندنا des contrats d'habitation نجموا نحطوا فيهم les garanties les plus importantes الكل، الضمانات هذوما les plus importantes اللي برشا عباد ينجموا ما يعرفوهمش. السرقة معروفة، معناتها اي واحد عنده investissement في دار وشري برشا حاجات، معناتها هذوك يحب يامنهم، يامنهم كيفاش؟ يعمل un contrat d'habitation مع جات assurance ويامن اي حاجة يشريها في وسط الدار ضد السرقة، ضد الحريقه زاد. اي حاجة يشريها في وسط الدار تبدا مامنه ضد الحريقه، لا قدر الله تصير حريقة واحد ما يبداش في الدار. وفما حاجات اخرين مهمين ياسر، ضمانات ياسر مهمين. نحكيو على dommage électrique، dommage électrique راهو اي matériel électrique في الدار، نحكيو على التلفزة، نحكيو على les électroménagers، هذوك الكل يبداو مامنين مع جات assurance. فما ضمانات زاده مهمين كيما l'assistance à domicile. L'assistance à domicile هذايا باش تطمن اي واحد يبدا عنده un contrat d'habitation مع جات assurance. اش معناتها؟ شنو فيها؟ نحكيو على les accidents صغار اللي نجموا يصيروا في وسط الدار، اي واحد ينجم يبدا مزروب خرج من الدار من غير ما خرج مفاتحه، نسى مفاتحه في وسط الدار، كيفاش باش يقعد يعمل؟ احنا باش نعطيوه numéro joignable 24 heures sur 24، 7 jours sur 7، ينجم نطلبوا في اي وقت، نبعثوا له شكون يحلوا الدار ولا يصلح له ال serrure نتاعو كان تكسرت له كي يحاول باش يحلها وكي نسى المفتاح في وسط الدار. مؤسسة كل عام يختاروها في صدارة شركات التأمين في تونس. تتويج جات assurance عام السنة meilleure assurance automobile بحصولها على ال volant d'or كان نتيجة طبيعية لما عودتنا به جات assurance كل عام. فما حاجات أخرى زاد نجم تصير له مشكلة نتاع électricité في وسط الدار. اش معناتها مشكلة نتاع électricité؟ تبدا panne، اي حاجة تنجم تصير في وسط الدار، بالضوء ما حبش يشعل، نحكيو على panne interne. في ال panne interne هذايا احنا نبعثوا assisteur à domicile يصلح له ال panne électrique هذايا حتى لين يرقى المشكلة شنو هي بالرسمي. اش معناتها هذايا assistance à domicile؟ معناتها راهو احنا باش نقعدوا بحذاكم 24 heures sur 24، اي حاجة تستحقوها quelque soit serrurier والا plomberie. راهو plomberie زاد فما برشا حاجات مهمة، canalisation في les sanitaires، تصير له fuite ما يعرفش منين. احنا le numéro هذايا اللي joignable 24 heures sur 24 مهمة ياسر، في اي وقت ينجم يطلبنا نجيو نفوضوا المشكلة. مش هذا برك، جات assurance زاد تحط على ذمتك service moderne ومواكب للعصر كيما ال site web اللي يوفر للحرفاء المعلومات اللي تمكنهم حتى باش يحسبوا المبلغ تاع الخدمات اللي يختاروها. هذا من غير ما ننساو les offres و les packs اللي فيهم مراعاة وحرص على تأمين مختلف الأشخاص والمؤسسات والمنازل من السرقة والحرائق والسيارات بجميع أنواعها ب des prix bien étudiés. هيا تفضل سيدي، هات عليك ناخونا الورد ما يسالش. ان شاء الله ايامك كلها ورد وفرحه. يعيشك. وهذا زاد هديه من يعيشك. دار ديكو. اي مكتوبة داري ديكو. نحب نقول لكم ونحب نشكركم الكل ونشكر l'équipe الكل اللي جا وتعب وساهم في حتى في ابسط الحاجات. يعطيكم الصحة وربي ان شاء الله يعطيكم صحتكم الكل. يعيشكم ربي يخليكم. وانا يعيشك تو ربي مش باش يخليك. نطول عليكم، باش نمشي ونبداو نكتشفوا الدار. إن شاء الله. تفضلوا معايا. هاي لاله فاضل، توا انت قلت لي اول حاجة باش نعملها باش نلم العيلة، باش نلم اولادي. تفضل على اليمين، معناها ظاهر الفطور باش يطيب والكسكسي باش يتحط. بسم الله. هذيك عليها اللي جبتك الكوجينه. تبارك الله يعطيكم الصحة. ما شاء الله. شقولك؟ شو ما شاء رأيك؟ الله، ما شاء الله يعطيكم الصحة. هو سليم l'architecte يعطيه الصحة اللي بالحق حاول الحكايات اللي معناها حكيتوا فيهم، شو انت الالوان اللي تحبهم، حاول الكل يحققهم، و bien sûr يربحك في شوية espace بحكم ال espace تاع الدار كان صغيرون. خدم شوية على الالوان الفاتحة، خدم على يعطيه tendances الصحة. الجديدة. هذا يعطيه الصحة يرحم والديك. هاي لاله فضيلة راضية أنا على الكوجينة. حبيت الالوان الفاتحة وعمل لي كما حبيت انا، يعطيه الصحة. فما تغيير شامل يظهر لي في لا، الكوجينة. أكيد. الكوجينة أكيد، أكيد. خير، وأكدت خير من على الكوجينة والحمد لله الكوجينة كما حبيت. كما حبيت. كما هاكا حبيت. فيها اللي لازمك الكل، يعطيكم من الصحة باش ويرحم والديكم باش ترتاح، وحاجة باش باهية. تطيب وانت مرتاحة، حاجة كل باهية. اللي يعطيكم يلزمك الصحة. الكل. الحمد لله، الحمد لله. ما شاء الله مزيانة. قل لي شنو التصنيف الجمعة هذه مش تلم العيلة الكل؟ كما العادة كسكسي واللحم. هكا مادام فرحتنا احنا في تونس كان بالكسكسي واللحم، ان شاء الله يا ربي أكيد. ديما فرحانين، إن وان شاء شاء الله الله ديما يا رب، مجموعين إن في شاء الله. الخير. كوجينة هي ليانا. أنا أي، فرحانة عندك حق. بها أكثر. ديما نفرح معاك نعاونك. شفت؟ هكا قلبه باهي باش يعاونك، وتوا ولا شيخ من الكوجينة وباش يجي ويعاونك ويطيب معاك. يا بنتي نطيب ساعات. اي شنو تطيب؟ قل لي، قل لي. طيب اللي تحب. قل لي باش نعرف وقت اللي باش نجي نكلمك ونقول لك طيب باش مكرونه طيب. كسكسي. صنيت. هذه تحب محمص. اي توحشت المحمصه يا سي العربي، توحشت، عندي برشا ما كليتيش المحمصه من يدين إن شاء امي. الله. إيه، يجي مرحبا نطيب لك. ربي يعزك يا سيدي. هوني تفضلوا، هذايا الصندوق نتاعكم. صحيح ال espace صغير، لكن لعبنا على شوية الالوان. l'architecte سليم ما قصرش، حاول يحط لكم اللي تستحقوه الكل. يعطيه الصحة. تبدلت، راضيين على النتيجة؟ أكيد. راضيين. إن شاء الله مبروكة مسعودة عليكم يا ربي. وتوا جاي وقت باش نكملوا ونشوفوا ال suite تاع الدار. إن شاء الله. تفضلوا. بسم الله. بسم الله. ما شاء الله. تفضل. نعرف اللي امك تجيب حذايا. امي تجيب حذايا، تعدي ايامات ديما بحذايا. ربي يفضلها لك، وان شاء الله ديما منورت لك الدار، خاطر هما كي يجيو راهو ينزلوا البركة معاهم. والله. اي هكا فما بيت spécial لها هي ولضيوفك، كي يجي حد بحذاك ما تبقاش متقلقه وين باش تبيتوا. يعطيكم الصحة باهيه والله، باهيه عجبتني، يعطيكم الصحة. ما سمعت صوتك انا سي الحرب. لا باهي يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. وكنا ونصبح. توليش تفك انت البيت ولا حاجة؟ يحتمل. يحتمل. هذه تهنينا عليها بيت الضيوف. اما انت بعد تعب السنين هذه الكل لازمك بيت spécial انت ولا فضيلة ترتاح فيها، ولا تسكر بابك ولا جوج بنت صغار. هيا تفضل مالا معايا باش نوريك. هاي تفضل هاي سي العربي بجلا بيك. عايشك. هاي لاله فاضل. عايشك. يظهر لي تعبتوا برشا، ربيتوا الصغيرات، كبروا، عرستوا لهم، تهنيتوا عليهم. اي نعم. انت تعبت برشا، خدمت chauffeur car، chauffeur taxi، chauffeur هكا. اي هكاك. يا ما خدم يا ما خدمناها بخلافه. ملا جاو قيد اللي باش نرتاحوا فيه. تبدا عندك matelas Confortex، حاجة مرتاحة كي تتهنى هكا على النوم وتنسى مشاكل الدنيا وما فيها. الحمد لله. وربي يفضلك مراتك. عايشك. قل لي راضية لله؟ الحمد لله. استنيت chambre à coucher هكا منظمة مرتاحة. الحمد لله. يعطيه الصحة سليم، خدم على الالوان اللي انت تحبهم، على ال espace. راضيين؟ راضيين كل الرضا. الحمد لله اللي تمنيناها. وكي يلقى مرية معاه تستحمل هم الدنيا وصعبها. تستحمل يا بنتي، هذيك هي السيف. قلها مال هذيك اللي ردتني راجل هذيك. اي يعز مقدارك كما. الحمد لله. اي نعم. هذيك اللي وقفت معاك، اللي ساندتك. بنت حلال. الحمد لله. ربي يفضلكم لبعضكم. انا نقول لكم ربي تتهناوا ان شاء الله وتشوفوا ايامات كلها فرحه وزهاء وتتلموا عائلة كاملة وتنسيوا ونعوضوا لكم حتى شوية التعب اللي عشتوه. يعطيكم الصحة. أنا نقول للناس الكل اللي يتفرجوا فينا، ما تخموش برشا، ما تبخلوش على رواحكم. Il suffit باش تبعث SMS، نحي توا télécommande من يدك وابعث SMS على 85 858، juste باش تكتب حرف D. نجم انت غدويك تكون في بلاصة سي العربي ولاله فضيلة اللي اليوم فرحوا وارتاحوا بداري نجموا يكملوا فيها العمر، ربي يطول في عمرهم ويفرحوا ويلموا صغيراتهم مع بعضهم. تقولوا لهم شاركوا ولا؟ اكيد. انتم عشتوا معنا l'expérience. ما تندموش راكم. انا اليوم شو نقول un grand merci ل espace ليليا بن عزيزه pour leur hospitalité على الدليل اللي تدللتوا على المكياج الحلو هذايا. ليكم انتم نقول لكم برشا فرحه، برشا حب، وان شاء الله يا ربي نرجع ونتفقدكم ونشوفكم. خليكم تفرحوا بداركم تتهناوا. وعدني بالمحمسه. ان شاء الله كي تجينا. هيا باهي، بسلامه، bye bye. Derbigum, l'univers de l'étanchéité et de l'isolation. Carthago Céramique, faïence par terre grès, la référence qualité. Astral 90 سنة في تونس. Mont Blanc électroménager، منتوجنا يدوم وثقتكم الطول. Le plâtre pour votre confort au quotidien. Sotufab Meubles, design et qualité depuis 1987. Confortex, مش كان للنوم. المحيرسي، leader en abrasif depuis 1983. Sopal, la force de la qualité. Tempo Beauty of Aluminium. GAT Assurances، اليوم مأمن وغدوة مضمن. مع تيميس دارك على كيف كيفك.